اهلا بيكم يا كل اصحابنا في قناتنا المحبوبه يوميات عيله شقيه جدا. برافو مريم. اولا جدا اعرفكم النهارده معانا مريم. عامله ايه يا مريم؟ كويسه. كويسه. تقولي كل اصحابنا ايه؟ عاملين ايه؟ كويسين. ازيك يا لينا؟ عامله ايه؟ الحمد لله. طيب النهارده بقى انا عامل لكم مفاجاه جديده. النهارده عندنا هنفتح اكبر صندوق بوزو في مصر كلها. يا ترى في ايه؟ يا ترى احنا نعمل كده اهو. ايه ده البوزو ده اصلا اسمه ايه؟ اسمه والد الغلابه. فاكرين المسلسل ده؟ فاكرينه. كان فاكرينه؟ كان مسلسل حلو جدا. ايه ده البوزو بقى؟ بص بقى ده بيكسب ايه يا ترى؟ ايه بيكسب؟ بيكسب ايه ده؟ بيكسب فلوس، وممكن تلاقي فيه طيارة، وممكن تلاقي فيه حاجات ديت. ممكن نلاقي فيه عربية. ممكن نلاقي فيه كورة. ممكن نلاقي فيه سبينر. وشاي. وممكن نركب. لا ده ايه ده؟ ده مش شاي. من ايه؟ ده عارفة انت مصباح علاء الدين؟ هو ده مصباح علاء الدين. ده صح، هو ده اللي بيستخدمه في كل حاجة. احنا بقى ايه ده؟ ده البوزو ده بطعم ايه؟ بتعمل همبرجر اهو. الهمبرجر. الله ده جميل جدا. يلا بقى نبدا حلقتنا. ونقول لاصحابنا تعالوا اتفضلوا كلوا معانا. ماشي. قولوا لهم تعالوا اتفضلوا كلوا معانا. يلا تعالوا اتفضلوا كلوا معانا. يلا نبدا ونروح عاملين كده ونوري اصحابنا كميه البوزو الكتيره. بوزو. احنا بقى ايه؟ هنروح ماسكين البوزو ونعملوا كده. طبطب. يلا نطبطب على البوزو. يلا طبطب على البوزو. طبطب على البوزو. يلا قول لهم ما تعيطش. عارفه هنعمل فيه ايه؟ اوعوا عينيكم. هنروح عاملين البوزو كده اهو. ايه النهارده عندنا حفله بوزو. يلا بقى ايه؟ انا بقى تيجي نعمل بقى ايه؟ هنعمل بقى حاجه غريبه قوي جدا جدا جدا. نقول عاملين ده كده ونقول ايه؟ يا ترى يا ترى يا ترى ايه ده؟ يا ترى ده بيقع الجبل بيقع. تعالوا بقى نعمل ايه لكل اصحابنا بعد دلوقتي. هنبدا بقى نشوف يا ترى احنا طلع لنا ايه في البوزو بتاعنا. ماشي. أول حاجة أولا هي مريم بتضحك علينا وحاطة هنا حاجات كتير قوي عشان هي نصبت علينا عشان ده مفتوح. ماشي. حرام يا ولاد عشان ما نكدبش. تمام. احنا هنفتح قدام كل بوزو مقفولة. بصوا أهو. أنا بقى إيه هشوف حظ مريم الأول. ماشي. أهو نشوف حظ مريم في إيه. يلا يا أصحابنا لقينا بوزو. يا ده كده احنا لقينا ايه؟ بوزو. خدي بوزو تاني. ولقينا واو. بصوا لقينا ايه؟ لقينا فيها شوكولاته. واو. لقينا فيها ايه؟ استني بس نجمع الهدايا على جنب. لقينا فيها ايه؟ شوكولاته. شوكولاته. بصوا يا زوبة شوكولاته حلوه. تعالوا نشوف بقى ايه؟ ايه؟ لينا هيطلع لها ايه؟ ده ملبس، ده ملبس هو معمول من الشوكولاتة. ده بتاعت لينا. هنشوف فيها ايه؟ هنشوف فيها حاجة يا لينا؟ هي لينا خدت الهدايا. يلا بينا. نبدأ نفتح البوز التاني. ده حظ لينا. أولا لقينا بوزو. ندور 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 ندور. احنا لقينا البنت تاني لينا. برافو لينا. سقف لها كلنا. بس المرة دي هتاخدوا مريم عشان لينا كسبت. بصوا بقى احنا عندنا كمية بوزو كتير جدا ولسه في كراتين تاني. المرة اللي جاية هنفتح بقية الحاجة دي ونشوف الهدايا القوية اللي فيها. هنقول لاصحابنا كلهم ايه؟ باي باي. باي باي يا كل اصحابنا الحلوين. هنستناكم الحلقة اللي جاية مع فتح أكبر هدايا.